ما قالوا ساعة مباركة مسعوده حتى عرفوا علاش. انا بعدا كنعيط بها ونهضر ونقطع ونعاود نعيط وغير ب 20 درهم سيمانه كاملة. مع الساعة مباركة مسعوده ما كنضربش حسبه، كناخذ راحتي في الهضرة مع الناس اللي عزاز عليا. وكل واحد فينا وكي كيستعمل الساعة المباركة مسعوده. اليوم زبناء ميديتيل جهيز كلهم كيستافدوا غير ب 20 درهم من ساعة المكالمات نحو جميع الشبكات الوطنية، صالحة 7 أيام و24 ساعة على 24 إلى غاية 4 شتنبر. لتشغيل الخدمة اتصلوا ب 555. ساعة مباركة مسعودة صالحة لجميع زبناء ميديتيل جهيز. ميديتيل بالغد متصلين.